ازيكم؟ النهارده هنتكلم عن الهجرة، وهل الهجرة والهروب من مصر هو الحل ولا لا؟ بس قبل ما نبدأ انا حابب اشكر كل الناس اللي تفاعلوا معايا في الفيديو الاولاني. بجد انتوا مش متخيلين الموضوع اثر فيا ازاي وشجعني اكتر. فعلا الكلمة الطيبة صدقة. شكرا. نرجع لموضوع الهجرة. ناس كتير بتفكر في الهجرة، وناس كتير بتشجع الناس على الهجرة، وفي ناس ضد الهجرة تماما. طيب ايه الحل؟ بعض الناس ممكن تفتكر إن الهجرة ملهاش علاقة بالمواضيع اللي هنتكلم فيها، بس أنا عارف إن عدد مش قليل في مصر متضايق قوي من حال البلد، وشايف إن الحل الوحيد هو الخروج من مصر، فحسيت إن الموضوع مهم وقلت أبدأ بيه. قبل ما ندخل في موضوع الهجرة لازم نحط قواعد عامة نتكلم من خلالها. أول حاجة لازم تبقى عارف إن كل واحد ليه ظروف مختلفة تماما عن التاني. يعني أنا ظروفي غير ظروفك غير ظروف فلان. يعني ممكن الهجرة تناسبني وتناسبك بس ما تناسبش فلان. فما ينفعش نقول إن الهجرة هي الحل اللي يناسب الكل. تاني حاجة، هل تضمن إن أنت لما تسافر هتقدر تحافظ على دينك وعاداتك وتقاليدك؟ لأن أنت هتعيش في بلد عاداتها وتقاليدها مختلفة بشكل كبير عن البلد اللي نشأت فيها، فما تقدرش تضمن حاجة زي كده. بس أنت اللي تقدر تجاوب على السؤال ده لأن أنت أدرى بنفسك. واحد عربي جه أوروبا هو وأصحابه عن طريق البحر، ونزلوا في اليونان، بس للأسف أول ما نزلوا دخلوا بيت مش مظبوط. تالت حاجة، هتحس إنك غريب في البلد مهما قعدت ومهما اتكلمت لغة الناس، لأن زي ما قلت عاداتك وتقاليدك مختلفة عن عاداتهم وتقاليدهم. للأسف في ناس بتتحول 180 درجة عشان ما تحسش بالموضوع ده. أنا مثلا اتعرفت على واحد من بلد مسلم مهاجر أوروبا من زمان. الشخص ده عايش حياة أوروبية تماما، عايش مع صاحبته وبيشرب وعامل تاتو. ولما اتكلمت معاه قال لي لا، طالما هتعيش في بلد غربي يبقى لازم تتطبع بطباع الناس علشان ما تحسش إنك غريب. رابع حاجة، تربية الأولاد. أنا بصراحة ليا وجهة نظر مختلفة شوية عن بقية الناس. أنا شايف إن تربية الأولاد في الخارج أسهل منها في مصر لكذا سبب. أول حاجة، إن في مصر مش أنت الوحيد اللي مسؤول عن تربية أولادك، في كذا حد بيشاركك التربية وبقوة. الأهل، الجيران، الشارع، المدرسة. لكن الحال مش كده هنا. هنا أنت الوحيد المسؤول عن تربية أولادك، وأنت اللي بتحط القواعد والكل بيمشي عليها وبيحترمها. مثلا لو عندك ابن وهيلعب مع ابن الجيران، والجيران عندهم كلب، وانت طلبت منهم ان الكلب ما يلعبش مع ابنك، هيحترموا الكلام ده وهيطبقوه رغم ان هم ممكن يكونوا مش مقتنعين بيه. لكن في مصر لو قلت ان انت مش عايز ابنك ياكل حلويات او يشرب حاجة ساقعة او حتى يتفرج على فيلم، هيقولوا لك ايه المشكلة ما تحبكهاش. تاني حاجة، إن الناس اللي بتبقى خايفة فعلا على ولادها وبتسافر تبقى مركزة معاهم شوية وبتتعب أكتر. بتتعب في التربية، مش إن أنا أوديه التمرين وأجيبه من التمرين. يعني بتبقى عارفة ولادها راحوا فين، جم منين، خرجوا مع مين، الموبايل، الإنترنت، كل الحاجات دي. لكن إحنا في مصر بنعتمد إن إحنا عايشين في بلد عربي إسلامي، نفس الثقافة نفس العادات والتقاليد، فما بنبقاش مركزين في الموضوع ده أوي. أنا أعرف سيدة فاضلة عايشة في السويد بقالها سنين طويلة. زوج بنتها الحالي هو سويدي مسلم، صديق ابنها من أيام الطفولة. ولما سألتها هو أسلم إزاي، قالت لي إن هي كانت مركزة مع ابنها قوي في التربية من وهم صغيرين، وكانت دايما بتستضيف الولد السويدي ده عندهم في البيت علشان يبقوا تحت عينها. فهم اللي أثروا عليه، مش هو اللي أثر على ابنها. إحنا في مصر بنبقى مطمنين إن ابني خرج مع فلان أو بنتي خرجت مع فلانة، واحنا عارفينهم وعارفين اهلهم كويس. وبننسى دايما ان هم بشر، يعني الشياطين بتستهويهم وبتضحك عليهم زي ما بتضحك علينا بالظبط. وفي الاخر بنستغرب النتائج. رابع حاجه والاخيره في موضوع تربيه الاولاد، التعليم. زي ما قلنا قبل كده ان التعليم في فنلندا رقم واحد على العالم، لكن التعليم في مصر مش هنتكلم عليه. نتكلم دلوقتي عن مميزات وعيوب الهجره. المميزات انا مش هتكلم عنها لان انت اكيد عارفها كويس، بس في حاجات لازم تاخدها في الاعتبار لو بتفكر ان انت تسافر. اول حاجة لازم تبقى عارف ان انت هتبقى بعيد تماما عن الاهل والقرايب والصحاب، وفي ناس الموضوع ده بيفرق معاها بدرجة كبيرة، وفي ناس بتتعب لما بتسافر، وفي ناس بتندم على القرار وبترجع تاني. تاني حاجة الشقة. الشقق هنا صغيرة جدا، بتبدأ من حاجة وعشرين لحاجة وستين. طبعا في أكبر بس ده مستوى تاني خالص.
احنا عندنا في مصر الشقق اكبر نسبيا، وبعدين هتلاقي نفسك بتعمل حاجات انت ما كنتش بتعملها. يعني مثلا انت اللي هتنظف الشقة، وانت اللي هتاخد الزبالة ترميها لأقرب مكان، ولو حصل مشكلة في الشقة وعايز كهربائي او سباك، اسعار الحاجات دي هنا غالية جدا مقارنة بمصر. تالت حاجة، لو انت مصري اصيل وبتحب الاكل هتتعب شوية، لانك اكيد مش هتلاقي كل الاكل المصري اللي انت بتحبه. رابع حاجة، إن مفيش هنا حد بيساعد حد، يعني أنت اللي بتعمل كل حاجة لوحدك. يعني لو عايز تعمل حاجة معينة لازم تدخل تقرأ وتشوف بتتعمل إزاي، وإحنا كمصريين ما بنحبش نقرأ. خامس حاجة، يا ترى هتلاقي شغل ولا لأ؟ والموضوع صعب قوي على فكرة، لأنك هتصطدم بكذا حاجة. أول حاجة الشهادة، هما ما بيعترفوش بالشهادات بتاعتنا، ومطلوب منك إنك تذاكر وتاخد شهادة علشان تبقى مؤهل للشغل هنا. تاني حاجة اللغة، مطلوب منك إنك تبقى متقن للغة علشان تلاقي الشغل المناسب. تالت حاجة العنصرية، إحنا للأسف كعرب سمعتنا بقت سبقانة دلوقتي، وأماكن كتير بتتجنب إن هي تعين عرب عندهم. على سبيل المثال، واحد هنا عمل تجربة بسيطة قوي. كان في إعلان عن شغل في شركة كبيرة، بعت اتنين سي في زي بعض بالظبط، بس حط الأول اسم فنلندي والتاني اسم عربي. الاسم الفنلندي هو اللي اترد عليه، والعربي محدش عبره. ربنا كرمك واشتغلت الحمد لله. وجه يوم الجمعة ورحت لمديرك قلت له أنا عايز أستأذن شوية علشان أروح أصلي، وقال لك لأ. هتعمل إيه؟ فكر كويس. أنا مثلا لما كنت بدرس اللغة الفنلندية وجي يوم الجمعة رحت للمدرسة قلت لها أنا عايز أروح أصلي، قالت لي لأ. ليه؟ لأن مكتب العمل هو اللي دافع تكاليف الكورس، وهم مسؤولين عننا كطلبة. قلت لها خلاص هتكلم مع المدير. رحت اتكلمت مع المدير المسلم، قال لي لا مفيش حاجة اسمها كده، لأن أنا لو سبتك تصلي يبقى لازم هسيب الكل والدنيا هتبقى فوضى. ربنا قال لقد خلقنا الإنسان في كبد، يعني الراحة في الجنة بس. ما تفتكرش إن أنت لما تسافر هتبقى مرتاح. الدنيا ما هي إلا طريق للجنة إن شاء الله. عقلنا الباطن بيصدق أي حاجة بنقولها له. يعني لو فضلنا نقول إن الحياة في مصر صعبة ومستحيلة هتفضل صعبة ومستحيلة مهما حصل. طيب أكيد أنتوا بتسألوا هل أنا راضي عن تجربة السفر ولا لأ؟ لازم نبقى عارفين إن أي حاجة بتحصل لنا هي خير لينا، بس لازم نصبر. أنا المستوى الاجتماعي اللي كنت عايش فيه في مصر أعلى بكتير من المستوى الاجتماعي اللي عايشه دلوقتي، ولكن التغيير اللي حصل فيا كإبراهيم مخليني مرتاح نفسيا أكتر ومبسوط أكتر عما كنت عايش في مصر. علشان كده أنت محتاج تفصل. يعني إيه تفصل؟ يعني تقعد مع نفسك وتتكلم معاها وتحدد أهدافك وأولوياتك وتشوف أنت عايز تعمل إيه، وابعد عن الناس السلبية. السلبية كانت من الأسباب الكبيرة اللي خلتني أسيب البلد. في الآخر اللي عايز يعيش مبسوط هيعيش مبسوط في أي حتة في العالم، لأن السعادة قرار طالع من جواك ملوش علاقة بالظروف اللي حواليك. علشان كده اقعد مع نفسك ووزن الأمور وبص للإيجابيات اللي حواليك. والله العظيم في حاجات كويسة قوي في مصر هتفتقدها لما تسافر. موضوع الحلقة الجاية هيبقى عن الشارع. أشوفكوا على خير. سلام. لو عجبك الفيديو اعمل شير، ولو ما عجبكش يا ريت تقول لي ما عجبكش ليه.